هلأ بدنا نشوف الكات اوت. في عنا شيب تول. إذا نقينا كيب وعملنا مثلا على هيدي الصورة هون قلب، بتمحي بقية الصورة وبيبقى لي القلب. إذا عملت ريموف تبقى الصورة، ومطرح القلب تشوف الصورة اللي وراها. إذا عملت درو كات اوت فيني ارسم وبيمحي مطرح ما رسمت، وساعتها أنا بقدر روح على الدرو وجيب المحاية ومحي الباقي من الصورة. بهالطريقة هيدا الشي بيكون عم يساعدني حتى أحدد وين بدي محي من الصورة وما غربت ساعة اللي بكون بدي مثلا محي الباك جراوند. إذا أخذت اللاسو كات اوت هون لازم مثلا يكون عندي وحاطة كيب. إذا برمت هول الولاد بتلمح الصورة بيبقوا لي الولاد، وإذا حطيت ريموف وبرمت الولاد بيروحوا الولاد وبتبقى الصورة. هاي إذا كان عندي صورة بدي أشيل حدا منها فيني استعملها. بالنسبة للماجيك كات اوت، إذا حطيت الكيب مثلا وكبست هون على الزهر بخليلي بس هيدا والباقي كله بيمحي. إذا حطيت ريموف وكبست على الزهر بشيل الزهر وبخلي الباقي، بتصير الصورة شفافة ببعض الأماكن. يعني أنا فيني خليها تكون شفافة هون، بدي أجرب تكون شفافة لحتى آخد شوي من الصورة اللي وراها لحتى نقدر ندمجهم ببعضهم وبيبينوا كأنهم صورة وحدة بالآخر. فيني أعمل هيدا الشي الماجيك كات أوت، ومطرح ما بعده مش عجبني بستعمل الإيريزر وبشيلهم. وبهيدي الطريقة بقدر ادمج الصور. يعني أنا إذا شلت هلأ مثل ما أني شايلتها مثل ما عملت ماجيك كات أوت ومسكت هيدي الصورة ونزلتها لهون، بين الولاد كأنهم عم يلعبوا بالمي. أوكي، كأنهم هن عم يلعبوا بالمي. وفيني كمل باخد بالإيريزر محي شوي هون من الأطراف لحتى يبينوا مظبوط مدموجين. بينوا كأنه الولاد عم اوكي. هلأ في حال بدي اشتغل بصورة تانية كمان. الدجاجة جايبتها أنا بس شايلتها عملتها انفيزبل. بدي بين إنه هول الولاد عم يتحنزقوا هون. رح أكبر الصورة شوي. مشان حتى ادمج الصور ببعضهم فيني استعمل البلند مود اللي هن بلاقيهم هون بهول الثلاث نقط. يعني إذا بكبس على 3 نقط وبكبس هون بنقي مثلا multiply أو بنقي screen أو بنقي مثلا lighter darken، ببينوا الولاد كأنهم مثلا بالداركن كأنهم مخبيين بقلب الحشيش، كأنهم مخبيين بالشجر. إذا تركتها على الداركن كأنهم مخبيين بالشجر، وبجي أنا فيني محي شوي من الصورة هيك بينوا الولاد عن جد كأنهم مخبيين وعم يلعبوا بعيد عن هيدول الولاد. هيك بكون دمجت صورتين ببعض. فيني كمان أزيد تكست أنا على البروجي تبعولي. التكست فيني مثلا اوكي اكيد فيني غير الخط
فيني استعمل غير لون، بقدر اكيد اكبر الخط. فينا اعمل كيرف، احط باك جراوند كمان على الخط بقدر. والتكست بيجي بلاير لحاله. اوكي، هلا فيني انا اكتفي هيك يكون دمجت الصور ببعضها. فيني كمان ازيد على البروجي تبعولي elements، يعني مثلا فيني زيد تنفرض او فيني كمان بالelements زيد borders. هون مثلا فيني زيد flowers او حيلا border انا منقيه. اوكي، هلا هيدي الصورة بس طالعة معنا شوي فاتحة بالنسبة لهيديك، بالنسبة لبقية البروجي، بدنا نشوف شو بدنا نعمل فيها. ممكن إذا نزلناها ورا النيتشر وحطينا على النيتشر ملتبلاي ببينوا بعض شوي. هيك طالعة منيحة، بس هلأ صار بدنا نعمل شغلة، إنه بدنا نعملها لهيدي الصورة شوي ماجيك كات، حتى شوي تنخلط هالصورة. ما عليه بدها تطلع ورا. نشوف هلا كيف رح يطلع. اوكي، هلا بينت اكتر، بتشبهها. فينا ساعتها نرجع نجي ناخد الإريزر نمحي هول اللي كتير مبينين أبا. هيك طلعت النتيجة بالآخر. دمجنا 3 صور مع بعضهم، زدنا تكست وحطينا بوردر وحطينا اوفرلاي اللي هو element اللي هو. هلا بينت اكتر، بتشبهها. فينا ساعتها نرجع نجي ناخد الإريزر نمحي هول اللي كتير مبينين أبا. إن شاء الله تكون هالتوتوريال ساعدكم شوي حتى تعرفوا كيف تعملوا editing لصوركم تطلع عندكم نتيجة مهضومة. وإلى اللقاء القريب بتوتوريال تاني.